شو خلصت ولا لسه؟ خلصت بس لسه شوي. يعني شو في ما في؟ ما شو متذكر بس نسيان هلا بقول لك بعدين. يعني حكيت هديك تبع هي؟ لك لا تعصبني هلا، شو هديك تبع هي؟ لا اذا عصبت بعصب بتعرف. طيب شايف المصور اللي وراي بس لا تطلع. هذا اخوه هداك؟ نفس القياس بس اصغر بشوي. شو الفكرة هلا؟ بكره. شو بكره؟ بكره غايب بس جاي. لك خلص اذا صار ما صار برن لك انا. روح. وين رايح؟ راجع لك راجع لك. لك ما رايح، شو راجع؟ كيف يا الله هيك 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 يا.